السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، كالعادة ليلة سعيدة لكل الأخوات والإخوان الذين لا زالوا ينتظرون رؤية فيديو قناة فتحي حسان، ويصبح على كل خير كل صديق أخلد للنوم. إخوتي، كنتمنى أنكم تزيدوا تشجعوا القناة وتدعموها ولي لايك الله يجازيكم بخير. كنشكر كاع الإخوان والأخوات اللي كيتابعونا واللي كيشجعونا ويدعمونا، إخواننا المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك جو باس لو bonjour et mes salutations à tous les parieurs du monde qui assistent et voient nos vidéos sur la chaîne Fatih Hassan Tirf. Soit les parieurs de l'Europe ou de l'Afrique ou des autres pays. دونك إخواني أخواتي، كيف ما شفتوا اليوم كانت عطينا لابواط نوار كيف ما سميناها البارح، أو العلبة السوداء ديالنا 14/5. عطيناكم حنايا لا ديرنيير مينوت، عطيناكم 6 وعطيناكم 7، الآن خلاص ما جاش. دونك لي 3 نيميرو عاود اللي عطيناكم 6 و 7. لابواط نوار كانت عطياكم 14 و 5، سيتادير 14 5 6 7. هذا لوردر، بقى خصكم غير اكس توتال. وكيف ما شفتوا البارح شنو كنا قلنا على لو نيميرو 14، قلنا لكم هاد العود هذا غتكون لا ديرنيير كورس ديالو في لا فرنسا، وعاود كي طري ريغوليي. وقلنا لكم فايد ضرب في المسافة، قلنا لكم هاد العود هذا خصو التكريم، قلنا لكم راه غادي يغاني. وفعلا داكشي اللي كانت التخمينات ديالنا كانت في محلها. اليوم غير اللي ما بغاش يتبرع. اذا خوتي خواتاتي غادي ندوزو ان شاء الله لا كورس ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي غادا تكون في كاين 2450 متر كورد ادروات تيران دو صابل. كاين الركيل ديال 25 متر ابارتير دو نيميرو جو بونس 13 ولا 14. هاد التيران اللي كتكون فيه صعيبه شي شويه، الروندمون ديال 25 متر، مي كاينين دي شوفو اللي تما ممكن يرونديو لا ديستانس. الكورسه ديال غدا ان شاء الله ما تستهنوش بها، ان كورسه شويه صعيبه وديفيسيل ادي شيفري، راه صعيبه باش غادي تخرج منها 5 نيميرو هكاك، وربما غادي يكون فيها الخلاص، لان اليوم تهلاو في عباد الله بالبقشيش، وربما غدا غادي يخرجوها منا. الكورسه ديال غدا صعيبه شي شويه، انا كنعاودها ونقولها، يقدر يكون فيها ان فافوري اي 4 توكار، او يكونوا 2 فافوري اي 3 توكار.
اتونسيون اتونسيون اتونسيون، انا احذركم. اذا غادي ندوزو اخواني اخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان للتحليل ديالنا، وغادي نمروا مرة الكرام على واحد الرقم عاد نبداو التحليل اللي هو نيميرو 1. هاد العود هذا عود اللي هو معتبر مزيان واعر. الديفو ديالو غدا هو انه عنده رونطري، راه الا كان موجد عند مواليه يقدر يدير لاريفي. بالنسبه لي انا ما غاديش نحطو في لا سيليكسيون ديالي، مي اتونسيون بالنسبه لكم نتوما ممكن ديروه من مور الاكس، واللي عنده الكبده يدخلو لداخل. راه الا كان موجود يعني موجدينو رغم انه كان موقف يقدر يدير لاريفي. دونك هذه غير نبذه، ممكن تاخدو بها ممكن ما تاخدوش بها. على اي غندوزو للتحليل ديالنا ديال الكورسه، وغادي نبداو بالرقم 2. لو نيميرو 2 سي ان مال دو 5 ans، هادو كاملين 75 ans، سوا بولان سوا جيمون، كلهم عندهم 5 سنين. غادي نبداو بالرقم 2. قلنا لو نيميرو 2 سي ان مال عنده 5 سنين. فايت دار هاد الباركور هذا جا فيه يعني 1 sur سو باركور كان دار 4 لو 2 3 2020 بان بون كرونو اللي هو 1.13.9. هاد المال هذا هاد العود هذا ريغولي دون لونسومبل، يعني على العموم فيه المعقول. الكورسه اللي غيجري غدا تكون لو بروميي كينتي ديالو، دونك غادي نحطوه بارمي لي سيربريز ديالنا. هاد العود هذا غيكون بارمي لي سيربريز، يقدر يدير لنا شي مفاجأة، وغادي نحاولو نحطوه من مور اكس ان شاء الله، مي خصو يكون. غادي ننتقلو اخواتي اخواني للرقم 3 لو نيميرو 3. هذا بغل كما كنقولو بالدارجة ديالنا هونغر، عنده 5 سنين. لو هونغر كيف ما كنقول لكم دائما هو واحد العود اللي مبقاش جينيتور، يعني مبقاش كيولد، كيشدوه مواليه كيصلحوه باش ما كيبقاش يولد، كنقولو حنا بالدارجة كيدقوه ولا كيصلحوه، مي في الاصل هو ماشي بغل، ستان شوفال، ستان عود. هذا الرقم 3 ستان نيترونجي، يعني براني، اونطريني بار غوب. هاد العود هذا ريغولي في البلاد ديالو، ريغولي دون سون بي، يعني مزيان في البلاد ديالو معتبر. المشكل ديالو هو معمرو دار كان، ومعمرو دار هاد لا ديستونس، ومعمرو دار لاكورد ادروات. راكب عليه دافيد توماه. الا تادبط هاد العود هذا مع لا دروات، مع كما كنقولوا لا دروات، راه غيقدر يكون في لا ريفي او بوسيبل باش يتبلاصا. وما نساوش الكورسه اللي كانت السيمانه الاخرى في نفس التيران ديال كاين، كان طومان دخل لنا واحد العود اللي ما عمرو دار لاكورد ادروات الى عقلتو، وكان جابو هوايا نيت طومان كان دخلو. دونك بوركوا با ما يعاودش نفس السيناريو ديال الكورسه اللي فاتت في كاين نيت في هاد المسافه ويدخل لنا هاد لو طروا هذا. دونك سي بور سولا حنا حطيناه في لا كومبينيزون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا اخواتي اخواني محبي فتي حسان وقناه فتي حسان
الأنوتر كونكيرون منافس آخر وهو الرقم 7. هذا ستامال عود يعني جينيتور فحل، عنده توا 5 سنين. هاد العود هذا ريغوليي مي نص ما عمرو دار كاين تا هو، ما عمرو دار هاد لا ديستونس. كيكون زوين ملي كيكون محيد الصباط بحال غدا ان شاء الله، كيكون ديفيري دي كات، كيكون مزيان. مرة وحدة دار لاكورد ادروات، جا نافيام راكب عليه الابن كما كنقولوا الروحي ديال فازير، التلميذ ديالو اللي هو الكسندر افريفار، هو اللي على لامانيت، هو اللي راكب على لو سيكلي ديال هاد الست هذا. دونك اتونسيون بور سو نيميرو 7، يقدر يدير اون غروند سيربريز، ويقدر يجي اما في الجيم لي غانيون او في الجيم لي بلاصي. دونك غيكون بارمي لي 4 او لي 3 بروميي او لي 2 بروميي، بوركوا با. غادي ننتقلو ميزامي ل ان اوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9 لو نيميرو 9. هذا هونغر عنده توا 5 سنين. هاد العود هذا داير لا دروات 4 المرات، جا منهم 3 المرات، سيتادير 3 سور 4 ادروات. عنده بحال فيري بحال دي فيري، ما عندوش مشكل. اول مره غادي يدير كال، حتى هو بحالو بحال السبعه ريغولي نص نص، غير هادي نص نص صغيره ماشي كبيره. عندك الناس اللي باقيين سهرانين يشربوا نص نص. دونك لونطرينور ديالو كونفيون، تايق فيه، وحتى حنا غادي نثيقو في الثقه اللي تايق فيه لونطرينور ديالو، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص بارمي لي 5 ان شاء الله، وعلاش لا. ونطلبوا ان التخمينات ديالنا تكون في محلها وما يخيبناش، ويكون بارمي لي 5 كما قلنا لكم. دونك غادي ندوزو للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 10 الرقم 10. هذا ستان جينيتور فحل مال، عنده 5 سنين تا هو اترونجي، طري ريغولي. هاد العود هذا 10 طري ريغولي، وخصوصا سيرتو ملي كيكون ديفيري دي كات، كيكون محيد الصبيبطات. اون بروميير اكان، يعني اول مره غادي يدير كان. 5 سور 5 ادروات. هاد العود هذا مديبلاسي باش يدير هاد الكورس هذا، هادي يعني مديبلاسي على شي حاجه اللي هي معقوله، ماشي مديبلاسي باش غادي يدير لنا فسحه ولا نزهه ولا يجي يخسر غا الفلوس والطراجي هكاك. دونك اتونسيون اسو 10. تفهمنا ياك؟ قلنا راه مغيديرش هاد لو ديبلاسمون من بلادو حتى لكان، هو باش يخسر الفلوس هوايا والوقت ديالو وهذا وهذا باش يدير ليستيفاج. دونك احتمال انه يكون بارمي لي 5، وهادشي علاش انا حطيتو في لا سيليكسيون ديالي على هاد الحساب هذا. دونك
غادي ندوزو للنوتر كونكيرون. هاد العود هذا هو الرقم 11، نيميرو 11. هذا سي طمال جينيتور فحل، عنده 5 سنين، حتى هو براني اترونجي، ما عمرو دار كان، ما عمرو دار هاد لا ديستونس، ما عمرو دار لاكورد ادروات. هو طري ريغولي مي كورد اغوش. هو معقول، عود واعر زوين، يعني من الخيل الواعرين في لا جينيراسيون ديالو. المشكل ديالو هو ما عمرو دار لا دروات، مي لا غوش ايدي تري افيكاس، وخصوصا حتى هو ملي كيكون عاوتاني ديفيري دي كات كيكون طياره. توصلت لواحد المعلومه، هو انهم داروا به في هاد التيران هذا، هاد الايام هادي كيترينيو به منين جا، داروا به النصي في لاكورد ادروات في التيران، ويعني خداو عليه فكره، وعلى لاكورد ادروات بالنسبه ليه فكره، وعطى فيها بالنسبه ليهم هما على حسب اللي كيقولوا هما، عطاوه فيها مزيان. يعني بحال بغيت تقول ادابطا مع لا دروات. منين داروا به دي زيسي في التيران هذا كورد ادروات، تريناو به شويه في التيران هذا قبل ما يدير الكورسه، يعني الى دوني ساتيسفاكسيون بالنسبه ليهم، هما مبسوطين منه كما كنقولوا، عجبهم في لا دروات. وعاد راكب عليه صاحبنا نيفار اللي دار الصابونه لعباد الله اليوم، كان غادي على الطريز، وهو اللي راكب عليه غدا ان شاء الله. نتمناو انه عاوتاني ما يديرش الصابونه لعباد الله، ويدير شي سيربريز مزيانه ويكون في لاريفي، ونتمناو. دونك اذا غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا، لان هاد المعلومه هادي راه ما كنظنش غيتوصل ليها اي واحد ديال لي سي اللي قلناو هذا في كان، مي حنا بطريقتنا بحثنا ولقينا على اساس انه دار ان سي ادروات. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا اوتوماتيكمون، بويسكي لي ريغولي وعود مزيان وديفيري دي كات وهذا وهذا، ودار ان سي. نتمناو انه يكون في لو جيمي لي غانيون، بوركوا با، خصوصا وانه ما غيروندي لا ديستونس لا والو، غادي في بريمير ليغ. دونك غادي ننتقلوا خواتاتي للنوتر كونكيرون، النوتر شوفال اللي هو الرقم 12 لو نيميرو 12. هذا هونغر عنده 5 سنوات، داير هاد الطراسي هذا في كان، يعني دارو 4 د المرات، دار هاد الطراسي هذا المسافة هادي والتيران دارو 4 ديال المرات. عنده 50%، عنده 50% ديال لا ريوسيت ديال النجاح، سيتادير 2/4. المشكل ديالو هو ماشي ريغولي، يعني نص نص، ولكن هاد المرة الخوت راه نص نص كبيرة. خلينا ندخلو شوية ديال النكتة باش ما نقنطوش، لأن عرفتي راه راسي تنفخ، والله العظيم لا راسي تنفخ، كما كنقولو بالتحريات والبحث والنقيب، دخل حتى لقاع الخنشة وهذا، والله الا راسي كيتنفخ. كنبغيو ننفسو على راسنا ونبردو على راسنا ونضحكو شي شوية. دونك قلنا il n'est pas tout à fait régulier، يعني نص نص. آخر كورسة دار في هاد التيران وفي هاد المسافة جا فيها بروميي، كان كرون فافوري، غادي ب2.3، كان راكب عليه دافيد طوماه، دار ان كرونو ديال 1:12.8.
GD 1 12/8. دونك غادي في لا بروميير ليني راكب عليه الشيطان اللي هو لو بورجوا، هو اللي راكب عليه. attention à ce cheval, il peut doubler la mise. J'ai dit attention à ce hangar numéro 12, il peut doubler la mise. فهمتوني؟ ربما ياك يقدر يعاود، علاش لا؟ دونك اخواتي اخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، غادي ننتقلوا الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 14 الرقم 14. ما عرفتش الرافع هاد الايام مضروب على 14، فيما كنقلبوا عليه كنلقاه راكب على 14 واليوم ضرب بال14. تهلاو فيه اليوم، كرموه ولكن ما كرموهش، هو ادعى القرمومه، كرموا العود واليوم عاوتاني راكب لنا على 14. والله ما نعرف، يقدروا يتبادلوا البلايص هو ونيفار غدا، ما نعرف. يبقاو يتناوبوا علينا، والله ما نعرف. ما تديوش عليا، راه فيا النعاسة كنهتر، انا راه هلالي، دبروا راسكم. دونك قلنا له 14 هذا عود مال عنده 5 سنين، ني با ريغوليي، ملي كيكون ديفيري دي كات كيكون محيد الصباط ديالو، هو ماشي معقول، ولكن ملي كيكون حيد الصبيبطات كيكون مزيان. ما عمرو دار كان، ولكن فايت دار لاكورد ادروات افيك اون موين ديال 5/7، بحال غادي نقولو 80% كينجح في الادروات. ديجا عنده دي سيكسي مع الرافع، يعني ديجا دار دي نيميرو مع الرافع. المشكل هو عنده لو هونديكاب دو 25 متر، غيكون في الروكيل. كتكون صعيبة شي شوية هاد التيران هذا بالنسبة ل25 متر، مي خصوصا وان المسافة قصيرة. مي مالغري هادشي اللي قلنا و لابتيتيود ديالو لا دروات، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ونتمناو انه يكون بارمي لي 5. وكما كيقول الصديق والاخ بلال تيرف بوم، والله اعلى واعلم. دونك غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 15، لو نيميرو 15. هادي جيمون نتوى فمال، حتى هي بحال خوتها عندها 5 سنين. هاد العودة هادي ريغوليير، يعني معقولة، خصوصا ملي كتكون ديفيري. مي حتى فيري ما عندهاش مشكل. ديجا دارت المسافة في هاد التيران، يعني فايتة دايرة كان وفي نفس المسافة، ماشي بعيد بزاف، يعني في لافان ديال لاني ديال 2019 كان
كانت لا دات 19/10/19 يعني 19/10/2019. جات تروازيام، ولكن ما كانتش مونديال لا ديستانس، وكانت كورسة صغيرة. دخلت ب5.3 ودارت كرونو ديال 1:13 1:13، يعني كرونو يعني مقبول. المشكل ديالها غدا ان شاء الله هي انها غتطروندي لا ديستانس، يعني في الدوزيام لين عندها 25 متر ديال الركول. ان بو دور، قاصحة شوية، مي في لا كاليتي ديالها غادي نحتفظوا بها في لي سيربريز ديالنا. وهاد العودة هادي، هذا الرقم هاد 15 ماشي عود ديال كلشي، يعني ماشي كاع الناس غيلعبوها، مي حنايا ان شاء الله غادي نحطوها في لي سيربريز ديالنا هاد 15 هادي، ونتمنى انها تخرج كاع من السيربريز وتدخل. مي بالنسبه لنا حنا غنحطوها من مور اكس ان شاء الله. دونك اخواتي اخواني، غادي ننتقلوا للرقم 16، لو نيميرو 16، لو ديرني شوفها اللي غيكون عندنا في هاد التحليل ديالنا ان شاء الله. هادي عودة عندها 5 سنين، برانية حتى هي اترونجير، مي كيتريني بها الباترون وهو اللي كيركب عليها. الحق غدا ما غيكونش راكب عليها هو. هاد العودة هادي ديليكات، يعني صعيبة شوية يوتيليزي، ديفيسيل يوتيليزي، صعيبة حرجة. ملي كتكون ديفيري دي بوستيريور بحال غدا كتكون مزيانة. مرون ديال 25 متر حتى هي عندها الركول. يلاه غادا دير اول كورسة ديالها في لا دروات، عمرها دارت لا دروات، مي بازير كيقول بان ما عندهاش مشكل في لا دروات وما عندهاش مشكل حتى في الركول. وكيقول لنا بان يعني الا بقات في لي بون زالور ديالها كيوصينا، كيقول لنا لعبوها وحطوها في لا سيليكسيون ديالكم. واحد غادي يقول لي ويلي واش انت بازير زعما؟ يا الشريف انا بازير عاد قطعت معاه دابا في التليفون، ثيق بيا ثيق بيا، انا بازير صاحبي، انا بازير انا كنثيق فيه. غير هو بارفوا كيقول الحقيقة. ما هو شيطان واعر، الملك ديال لو سيكلي، وبعض المرات كيقول الحقيقة. يعني الا جاب حمار يقدر يدخلو، جاب فافوري يقدر يهرسو، كيلعب بالكروسه كيف ما بغا. هو الملك ديال الكروسه، ما يحيدالو حتى شي واحد. واخا يكون الرافان دالو مثلا لو سيكلي دور في 2019 ماشي مشكل، كيبقى دائما هو لو باب على رأس القائمة، وبارفو كيقول الحقيقة. قال لنا ثقوا في هاد العودة هادي، غادي نثيقوا فيها وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. دونك انا غادي نحطها في لا سيليكسيون ديالي. بغات تهز الله يعاونها، عندي ما ندير لها، انا الا هزات رجليها بصحتها هي بغات. عندك تفهموني غلط اخوتي، الله يرحم الوالدين، حنا كنهضروا غير على الخيل، الله يرحم ليكم الوالدين. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديال
لي شوفو ديالنا ديال لاكورس ديال غدا ان شاء الله ديال كاين 2450 ادروات. وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا تحليل كالعاده. دونك غادي نمشيو ان شاء الله لابواط نوار نشوفوها شنو عطيانا، ومن تما غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا. كيف ما قلنا بالنسبه اليوم كانت عطينا 14/5 13 جوج كانوا بارطون، 13 دار اللاباريه دار الصويبينه، 14/5 ها هما اون اوردر، 6 ها هو كان عندنا هنايا، 14 خلاص راكم شفتوه، 7 كان عندنا. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال غدا اللي هي الكينتي ديال لو 12/3/2020. لابواط نوار ديالنا العلبة السوداء ديالنا شنو عطينا؟ عطينا 16 11 12 7. جو ريبيت 16 11 12 اي 7. أعيد 16 11 12 و 7. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون هي هادي 16 10 11 7 14 12 3 9. أعيد 16 10 11 7 14 12 3 و 9. جو ريبيت 16 10 11 7 14 12 3 et 9. Pour les surprises ديالنا 15 et 2. لا سوربريز ديالنا غتكون 15 et 2. 15 جوج 15 2 بالنسبة للمفاجأة. واللي بغى كما قلت لكم على العود اللي هضرت لكم عليه قبيله اللي هو هذا لو نيميرو 1 اللي بغى يزيدو يرش به من مور الاكس رغم انه كان موقف، ما كاين حتى شي مشكل. حنا الان زدناه قدامكم دابا باش ما كانش عندي انا بارمي لي سوربريز، مي انا حطيته دابا باش تشوفوه. دونك اخواني اخواتي كنتمنى لكم التوفيق والتيسير والرباح ان شاء الله. كنتمنى انكم دائما توشيو لاكيس، ما كنبغيو حتى شي واحد يخسر. كما كنقول لكم دائما ما كنعطيو حتى شي واحد شي حاجه من جيبنا، كنحاولوا ما امكن اننا نجهدوا نفسنا وكنستغرقوا بزاف ديال الوقت باش نتوصلوا لهاد النتائج هادو باش نوصلوهم لكم، وكنتمنوا انهم يكونوا كيفيدوكم. وكما حنايا كنجتهدوا ونتكرفصوا وكنديروا هذا المجهود هذا، ما كنطلبوا منكم نتوما والو الا باش تبرك على صبعك على جيم، لا اقل ولا اكثر. شوف حنا شحال كنضيعوا ديال الجهد وديال الطاقه باش نوصلوا لكم المعلومه، وما كنطلبوش منكم شي حاجه كبيره، غير تبرك على جيم. واش يعني ما كنظنش شي حاجه اللي هي زعما ثقيله باش يديرها بنادم. سي جيم كتبرك، انت كتشوف الفيديو دار جيم ما تخسر حتى شي حاجه، وهذا فضل منكم وليس امرا منا. اللي دارها كنشكروه بزاف، واللي ما دارهاش كذلك كنشكروه بزاف، وكنتمنوا لكم التوفيق. وبالنسبه لغدا ان شاء الله الا بانت شي حاجه عاوتاني جديده، شي ديرنيير مينوت ولا شي حاجه معاها او شي مفاجاه بحال ديال اليوم اللي قلنا لكم غادي يكون ان سويفي، وفعلا كان ان سويفي ديال 5 6 7. الحمد لله ربي ما خيبناش. كانت 6 و 7 عندنا بالنسبه لا ديرنيير مينوت، 6 و 7 راهم جاو. قلنا لكم كاين السويفي، جا السويفي، وهذا جهدنا عليكم ولله حشمنا معكم. ودعواتكم كالعاده الفاتحه السهل.
وتشجيع القناة فتحي حسن، والله يوفق الجميع، وليلة سعيدة الإخوة اللي باقيين فايقين ويسمحوا، وعلى خير كاملين بكم. وكنشكر كاع لي زابوني ديالي، سواء اللي معايا اي يعني خاصين، او لي زابوني اللي معايا في القناة ككل. كنتمنى لكم التوفيق وكنشكركم بزاف، والله يجيبها سمينة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يوفقنا.